دقائق قليلة فارقتنا غزالة الجزائر. الله يرحمك برحمته يا حبيبتي يا رين. ما فارقتني الابتسامة لأنه بعرف أنه الله أكرم وأرحم. أدعو لها بالرحمة ودعو لها طالما هيك دعيتوا لها كتير. فأنا متأكدة أنه ربنا رح يعطيها شيء كتير حلوة وطيبة. أنا عندي الله يصبر ماما وبابا وقريب يعطيهم القوة. الحمد لله يا رب، الحمد لله على رحمتك يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله يرحمك برحمته يا ريم.